بصحة اليوم مشاهدينا موضوعنا هو حالة كتار منا بيعانوا منها أو منعاني من الشخص اللي بيعاني منها، وهي مشاكل النوم وتحديدا حالة الشخير والاختناق بوقت النوم. تفاصيل أكثر حول هالحالات مع ضيفنا برحب بدكتور بيير قدي. أهلا وسهلا فيك دكتور قدي، شرفتنا. حضرتك اختصاصي أمراض صدرية، انعاش ونوم. صح. استغربت كثير لما عرفت أنه في اختصاص خاص لمشاكل النوم. صح، هيدي الحالة خاصة بالتنفس. من هالمنطلق أخصائيين التنفس نعم تابعوا اختصاصهم تيعملوا اختصاص النوم. هلا هيدي الحالة بتشمل عدة اختصاصات، ومش بس أخصائيين التنفس نعم عندهم اختصاص بيقدروا يعملوا اختصاص النوم، عدة اختصاصات فيهم يعملوا هالاختصاص. بس بما انه هيدي الحاله كثير شائعه مثل ما قلتي، صار في انترست او اهتمام من قبل اخصائيين التنفس بهيدي الحاله. اليوم بدنا نركز على مشكلتين لهم علاقه بالنوم، هن حاله الشخير وكمان الاختناق بوقت النوم او سليب ابنيا اللي ممكن تكون اكيد اخطر من الشخير. قد ايه شائعه اولا هالحالات دكتور؟ شائعه جدا، ولو ما كانت هالقد شائعه ما كان في اهتمام بالشركات يعالجوها، ومن هون صار في اهتمام باختصاص النوم. مشاكل النوم نعرف عنها من ايام بدايه الطب. نعم. مثل تنقول الارق، مثل التروبوس، مثل الجيت لاج، في عده مشاكل بالنوم. بس وقت اكتشفنا هيدي الحاله يلي يمكن ان تعالج وبسهوله، صار في انترست او اهتمام بالشركات وبالعلم، صار النوم اختصاص بحد ذاته محترم، عنده شهاداته، وكثيرين عندهم انترست انه يعملوا هالاختصاص. نعم. هلا شائعه كثير فوق ال 10 ل 15%، بس في بعض عم نحكي عن الشخير، عن الشخير. نعم. والاختناق بالتنفس وقت النوم. في بعض ناس عندهم اياها اكثر من غيرهم، خاصه وقت بيكون في زياده بدانه. نعم. يعني عوامل معينه، الوزن، او مرات بيكون في بالتركيب بالتكوين الحنك شوي راجع لورا، او اللسان شوي كبير، او سقف الحنك واطي. يعني بتكوين الشخص الطبيعي يعني ممكن تؤدي لها الحاله. بس بالاناتوميه تبعيته عنده تندانس، عنده قابليه اكثر انه يخف النفس وقت النوم. هالحاله بترافق الشخص من الطفوله دكتور، او ممكن تظهر باي مرحله من حياته؟ لا، عاده نقشعها مش فيها تكون عند الاولاد، اكيد فيها تكون عند الاولاد، بس كل ما نزيد بالسن، نتقدم بالسن، كل ما الشانس انه هالحاله تزيد. ليش؟ لان عندنا بتركيبتنا انه عندنا قابليه انه نزيد وزن. مع العمر بصير في ارتخاء بالعضلات وبالجلد، وسقف الحنك بيوطى، فاذا بصير في قابليه اكثر انه تزيد مع العمر. هلا انت ذكرتي حالتين، الشخير نعم. والاختناق بالتنفس. هل في علاقه بين الاثنين؟ وهل وحده ممكن تؤدي للاخرى؟ صح، هي حاله وحده بتبلش اول شيء شخير، ومع الوقت بتصير تزيد وتزيد وتزيد، بصير عندنا الاختناق بالتنفس. ممكن تتطور وتصير سليب ابنيا. نحن كلنا بناخذ الشخير مثل بخفيه شوي بشنخر هي مزعجه، هي اشاره انه في شيء غلط عم بيصير وقت النوم. ممكن تؤدي لطلاق، وياما سمعنا بحالات طلاق من وراء الشخير دكتور. ولا فاينانشال بانكربسي. يعني الواحد حتى بشغله، اذا بدك فسر لك الحاله شو هي، نحن ما بتقشع حدا نايم هو واقف. صحيح. كلنا بس ننام بيرخوا عضلاتنا. فاذا وقت بننام، وخاصه اذا نايمين على ظهرنا، اللسان في مجال يرجع لورا، سقف الحنك في مجال يرخي. نعم. المجرى الهوائي هون هون خاصه باختصاص التنفس. نعم. المجرى الهوائي ورا اللسان بصير ضيق، فاذا كميه الهواء اللي بتفوت على روايينا نحن ونايمين بدها تقل. نعم، وبضيق المجرى كثير. بضيق المجرى دوك وشو اللي بيعمل هالصوت؟ ما هي وقتها بخف كميه الهواء على الروايه، الاكسجين بقل والسي او 2 بيعلى. نحن بنقول للمرضى الاكسجين، بس صراحه هو السي او 2 وقتها بيعلى، الدم هو ماشي بالجسم بيوصل على الدماغ، بيوصل رساله للدماغ انه لازم تتنفس تشيل السي او 2 لبرا. نعم. دونك غير بديهيا هو واحد نايم بصير بده يعمل مجهود تيتنفس اكثر. فاذا وقت النوم هو وقت رياحه، صار هلا عند المريض اللي بشنخير هو مجهود تيتنفس اكثر، بصير من دون ما يحس المريض عم بيشرق هواء عبر مجرى هوائي ضيق، ومش بس ضيق، اللحم حواليه رخو. عم نحكي عن الشخير دكتور؟ صح، او سليب ابنيا؟ هي كبدايه هون كيف تبدا هالحاله؟ عم نعمل مجهود تنشرق هواء عبر مجرى هوائي ضيق واللحم حواليه رخو، بصير فيها الفيبراسيون اللي هو الشخير. نعم. لهالسبب بنطلب اوقات كثير من الشخص انه يقلب على جنبه. صح. هون شو بيصير؟ بيفتح اكثر، هون بيقشط اللسان لانه اللسان ما بقعد يرجع لورا، في مجال هالحاله تخف
بس اذا المريض بشنخر حتى لو نايم على جنبه او اضرب اذا نايم على بطنه، نعم. يعني هي الحاله جدا متطوره وقويه. فاذا المريض النوم على البطن ما بتساعد هالحاله؟ هلا بنام وبيبرموا راسه شوي بتساعد، بس اذا لانه عندنا مرضى بشنخروا حتى هن نايمين على بطنهم، معناتها هذه الحاله قوية متطورة. صح. عندهم. هلا اذا المريض صار يشنخر وقدر يعود عن هبوط الاكسجين وارتفاع السي او 2 بيكون عنده حاله الشخير وبس. هي بنسميها برايمري سنورينج، هيدي الحاله اللي بتزعج البيت بارتنر مرته او جوزها للمراه. بس اذا ما حلت المشكله وبقي يا الاكسجين واطي او السي او 2 عالي، الدماغ بده يضل يقول للمريض اعمل مجهود اكثر تتفوت نعم. هواء اكثر. الشغله كثير مهمه دكتور ادي، زوجة للمراه بتصير اكثر عند الرجال من النساء، بس نوضح شغله. صح لانه شكرا. بتصير اكثر لانه الفيتشرز يعني الاناتومي الاحشاء نعم. تبعولنا عند الرجال بالاضافه للوزن الزايد اللي معظم الرجال عندهم اياها بمنطقه صح. البطن. بس مش معناتها ما بتصير عند النسوان كمان. نعم. عند الصبايا. رح نتوقف عند هالنقطه بالذات تنحكي اكثر بالتفصيل بعد هالوقفه القصيره. نرجع على صحة مع ضيفنا الدكتور بيير إدي، وموضوع بهمنا كلنا، كيف ممكن نتخلص من الشخير. شرحنا قبل الوقفة دكتور أنه الشخير بيبدأ كحالة مزعجة للشريك إجمالا، أي متى بتتطور لحالة أخطر من الانزعاج؟ إذا الشخير ما صلح مشكلة أنه كمية الهواء اللي عم بتفوت على الرواية قليلة، الدماغ رح يضل يقول للمريض اعمل مجهود أكثر وأكثر وأكثر تتفوت هواء. نوصل لوقت مثل إذا أنا أعطيكي شاليمو قلت لك شرقي بقوة، في مجال تطبقيها. دونك هون وقت المريض بصير يعني عم بيعمل مجهود اكبر، في مجال يشفط لسانه وسقف الحنك ويطبق المجرى الهوائي، هاي ساعتها بتصير حاله الاختناق وقت النوم. هلا بس نوصل لهالحاله الدماغ رح يقول للمريض وعى خلص ما بقى قصه عمل مجهود. هون سليب ابنيا عم نحكي، هون بتكون تطور الشخير لسليب ابنيا. اكزاكتلي اتس سبيكتروم، هي بتبلش شخير اللي هو اختناق. الاختناق ساعتها هون الدماغ بده يقول للمريض وعى تشد لسانك وتشد سقف الحنك. اختناق بمعنى توقف عن التنفس. بصير اذا ببين بطني وايدي كيف عم بعمل، بصير المريض يجرب يتنفس يعني عم بجرب عم وكأنه ما عم بيقدر يدخل الاكسجين على جسمه. هون وقت دماغه بقول له ليه؟ لانه بيكون شو سد المجرى؟ بيكون شفط اذا بدك لسانه وسقف الحنك وطبق المجرى، بتصير صح عمل هيك. ساعتها هون وقت دماغه بقول له وعات تتنفس، بشد لسانه وبشد سقف الحنك وبيوعى مثل واحد عم بيسبح تحت المي وطلع على السطح. صحيح انه هالحاله ممكن تؤدي للاختناق، الموت يعني؟ نحن ما بنآمن انه حدا بيموت بلا ما يوعى، لانه الجسم بيعطي الامر انه وعى. صح. وقت بيوعى بطريقه انه بده يتنفس وبيرجع بنام. دونك اليقظه بتصير على مستوى كهربة الراس. كثير من المرضى ما بيصدقوا اذا بنقول لهم عم بيوعوا 100 و200 و300 مره بالليل. تصور انت تليفونك وتوعي مره بالليل او مرتين انتزعت ليلتي كلها. بقى هن اللي بيوعوا كذا مره من دون ما يعرفوا، بس انه يطلع الضوء ويقوموا من التخت بيقوموا بحسوا حالهم يعني مش نايمين، بحسوا يعني حاله عذاب مستمره لهم دكتور. بدي اكمل بهالنقطه ولكن معنا اتصال صار بفتره ناطر. الو مرحبا. تفضلي مدام. بدي اسال الدكتور سؤال. تفضلي. جوزي عمره 70 سنه. اوكي. بشخر، في شخير يعني بس ينام. اوكي. بس اول ساعه بغض بالنوم بشوف منامات شيء مش طبيعي، بفيق فزعان، راسه عم يوجعه، مخربط كله سوا. من بعد هالساعه هاي بيقعد بيرتاح شي نص ساعه لحتى يقدر يرجع ينام. هيدي كل يوم يعني بحاول اقول له شو عم بتشوف، بيقول لي ما بقدر احكي قد ما شيء بشع. بشخير مدام خلال هالفتره؟ بشخر في شخير. صحته منيحه. اوكي. هون عم نفوت شوي بتفاصيل. نحن اذا بنحكي بالاحلام، الاحلام بتصير بمرحله من النوم بنسميها ريم سليب. هيدي رابيد اي موفمنت. هيدي بتصير عاده باخر النوم، يعني مع طلوع الضوء. وقت الواحد بيكون ناقصه نوم بينقص ما عادة، بيوصل لهالمرحله. بيوصل لا بس بينقص عاده الريم سليب اللي عم بيصير عند جوزها. اول ما عم بنام عم بفوت بالريم سليب. 80% من الاحلام بتصير بهالفتره. نعم. نحن مش عم بحكي كبسيكاتر كعلماء نفس، عم نحكي كاخصائيين نوم. بنقول وقت الواحد يوعى خلال الحلم بيتذكره. دونك اللي عم بيصير وقت عم بنام جوزها عم بفوت اول شيء بالريم، عم ببلش يحلم. يعني عم بفوت بحلم بيطلع من حلم، عم بيختنق. صح. لانه حاجته للريم ناقصه، عم بيضطر يفوت فيها اول شيء. وقتها عم بيختنق ودماغه عم بيقول له وعى،
عم بيوعى ويتذكر الحلم، وعم بيكون الحلم مزعج، عم بيكون عنده هالحاله شو بتنصح السيدة او زوجها؟ اذا عنده، اول شيء بدنا نشخص هيدي الحاله بفحص اسمه بوليسومنوغرافي، نعم. يلي هو تخطيط للنوم، بنعمله هو المريض نايم اكيد بالبيت او مرات بالمستشفى، وعلى ضوءه يعالج بمكنه، وهيدا التشخيص المعتمد لكل هالحالات. صح. نعم، شكرا لك مدام، سلامة قلبه. فإذا سليب أبنيا ممكن تتحول لحالة خطرة، وإذا ما عالجنا الشخير بوقت ممكن كمان يتحول لسليب أبنيا. صح، يعني الحالات يلي بنشوفها عند مرضى اللي عندهم سليب أبنيا هن الضغط، الكوليسترول العالي، السكري صعب انه نعالجه، ضعف بالقلب، وحتى هو ريسك انه يصير في فالج. هلا ما عم يعني هالامراض هي بتسبب هالعوارض؟ لا. او السليب ابنيا والشخير ممكن يسببوا هذا اللي بقوله، ما بدي هالحالات. المستمعين يخافوا. نعم. مش السليب ابنيا بتسببها، نعم. بس اذا هالحالات موجوده علاجها بصير اصعب بوجود نعم. السليب ابنيا. مش هيك بنقول عالجوا السليب ابنيا، نعم. مشان يصير اهين علاج هالحالات، علاج الامراض الاخرى. هلا السليب ابنيا مثل ما قلت لك في مرات تكوين مش انه تشوه، بس بتكوين الشخص بيبقى معرض يعمل سليب ابنيا، بس اكثر شيء بنشوفه عن زياده الوزن. نعم. فاذا اكيد اذا حدا وزنه كبير، اول شيء بدنا نقول له ضعف، خفف وزن، ضعف. هلا اذا في كثير نصاحه، عمليات اللي هلا صارت على مود، مش عم نحكي لاسباب تجميليه، لاسباب سليب ابنيا، البارياتريك انترفنشن، يعني تصغير المعده او الباي باس، او هدول بيساعدوا كثير اذا في وزن كثير كبير. صح بيساعدوا هالحاله. شو علاج هالحاله؟ ليه اللي ما عنده هالوزن الزايد كيف بنعالج؟ وهل ممكن نعالجها نتخلص منها نهائيا؟ هلا اللي ما عنده الوزن الزايد بدنا نشوف تكوينه الاناتومي، بس اذا بدنا نلحق الكتب شو بتقول؟ اول شيء العلاج بطريقه نون انفيزيف، يعني ما نعمل شيء نكون عم نزعج المريض، ناخذ ريسك على المريض وبالنهايه ما تصح الحاله. نعم. مشان هيك العلاج الاولي بيكون بمكنه بنسميها السي باب او البي باب، ما رح فوت بتفاصيلها. هي اللي بتعطي اكسجين للمريض؟ هواء بتضخ هواء عن طريق ماسك، بسموها اكسجين. مرضى بيقولوا اكسجين، هي هواء بس فينا نزيد لها اكسجين، بس هي هواء عن طريق ماسك، مش مثل اللي بيكونوا بالطوارئ ماسك الاكسجين العادي، بيكون في سيليكون بيركب بقوه على الوجه مع مثل روبان شلوك، وهالمكنه بتضخ هواء تحت ضغط. نعم. فكره الضغط انه توسع المجرى الهوائي المريض هو يتنفس لحاله. نعم. بس نقدر نوسع المجرى الهوائي، المريض بيقدر ينزل على النوم الغميق وياخذ كل مراحل النوم، يعني ستيج 1 2 3 4 والرام مثل ما عم نحكي عند المستمع. ولكن ما فينا ننام مع هالمكنه كل ليله دكتور. هلا عاده اذا الحاله خفيفه، نعم، لانه اكيد ليس هنالك كما خلقتني يا رب، يعني وقت المريض عم بينام مع مكنه رح يقول لك عم تزعجني، بس الحاله كثير مزعجه لا بحب المكنه. نعم. اذا الحاله خفيفه رح ينزعج من المكنه، ولكن هيدا هو الحل الوحيد، انه ترافقوا هالمكنه بشكل ليلي. اذا ما حب المكنه ساعتها بدنا نشوف اذا فينا نعمل عمليه انترفنسيون شيرورجيكال، يعني عمليات جراحيه اللي حنكه دافش لجوا، بتكون العمليه بتقريب الحنك، يلي سقف الحنك عنده واطي اللي هي اكثر شيء شائعه. بنعمل مثل عمليات اذا بدك ليزر، بنسميها ليزر اسيستد ديوريوبلاستي، تنشيل اللحم الزايد، بس بدنا نتاكد انه حاله الاختناق راحت، لان يمكن يروح الشخير بس تبقى السليب ابنيا. معنا وقت حتى ناخذ الاتصال؟ ما فينا وقت، ما في وقت ناخذ الاتصال، في اتصالات كثيره دكتور، هذا دليل على قد ايه هالحالات هي شائعه. هل ممكن نتخلص منها نهائيا او لازم نستخدم اذا صار في تخفيف بالوزن او تظبيط الاناتومي؟ ايه فينا نتخلص منها. ولا الشخص اللي عم بيعاني من شريكه اللي عنده هالحاله شو بتقول له؟ مش حنقول له يبتعد عن الشريك، بنقول له ياخذه عند الحكيم طببه او ينتقل لغرفه ثانيه. ما هذا اللي بصير. شكرا لك دكتور بيير قدي، شرفتنا وشكرا لهالمعلومات القيمه. مشاهدينا هون بتنتهي حلقتنا لليوم من MTV Alive، مواضيع كلنا بنستفيد منها، نتامل انه نكون هيك بلشنا نقدم شويه حلول. بتمنى لكم بقيه نهار ممتع، والى اللقاء بحلقه جديده.